توجيهات زي كده عار على الجيش المصري ان يكون في ناس زي دول. انما ابدا احنا بنحب القوات المسلحه وبنحب الجيش، لان ده الجيش ده مننا. لو قعدتوا فكرتوا هتلاقوا ليكوا ناس وليكوا احباء وليكوا قرايب ضمن الجيش المصري. لسه في واحده من الاخوات بتقول يا ابونا انا نفسي اكون معاكم بكره، بس للاسف انا من القوات المسلحه فمش قادر اجي. انما احنا بنحب الجيش المصري وبنحب القوات المسلحه. انما القله اللي كانت موجوده في مسبيرو دي عار على الجيش المصري. واحنا النهارده ويوم الخميس قدمنا بلاغات ضد هؤلاء. قدمنا بلاغ باسم ابونا مزياد نصر يحمل رقم 544 ضد اللواء ابراهيم الطماطي مساعد قائد الشرطه العسكريه. والنهارده كان معانا رائف وبكره رايحين تاني، لان الحقيقه العباط مش هيسيبوا حقهم على الاطلاق. التكريم الحقيقي اللي منتظره رائف ومنتظرينه كلنا هو حضوركم بكره الساعه 3 قدام دوران شبرا، علشان نطلع كلنا بمسيرة لم تراها مصر من قبل. هنطلع بمسيرة مصر ما شافتهاش قبل كده، وهنختم مسيرتنا جوه مسبيرو. هيكون معانا عدد كبير من الاحزاب الليبراليه المحترمه وحركه 6 ابريل وعدد كبير جدا من الاخوه المسلمين. اللي عايز اقوله لحضراتكم حاجه مهمه يا عباس، واللي بيقول كده ابونا الجماهير وانتوا عارفين كلمتي، احنا مش هنقدر ناخد حقوقنا الا بوجودنا مع المسلمين المعتدلين في مصر، وهم كثره وهم كثرة. سيبوكم القلة اللي جاية من البلد دي ولا اللي جاية من البلد دي اللي بيشتغلوا الأجندات وهابية، إنما دول مش هم الغالبية اللي في مصر، دول دخلاء على مصر. المصري الحقيقي هو المسلم المعتدل والمسيحي اللي موجود في هذا الوطن. كتفنا في كتفهم بكرة، هنطالب بحقوقنا كلنا، واحنا واثقين ان كيف كيف اخويا المسلم هنقدر ناخد حقوقنا. اوعوا تفتكروا انكم اقليه. احنا اغلبيه في هذا الوطن، مش كمسيحيين، كمعتدلين، كأقباط حقيقيين. الأقلية في الوطن ده هم مجموعة الدخلاء اللي بيحاولوا يرجعوا الوطن لمرحلة التخلف. دول الأقلية، إنما إحنا أغلبية في هذا الوطن. ارفع راسك فوق انت افتي. ارفع راسك فوق. تحية للأبطال من داخل الكنيسة. ارفع راسك فوق انت افتي يا مصر. تحية. أخيرا أعلنا عن إنك ترفع راسك فوق انت افتي. وها هي الإسكندرية، وها هي مطرنية شبرا الخيمة، وها هو حفل تكريم رائف يتحول إلى مسيرة رائعة جدا جدا، مسيرة سلمية داخل الكنيسة. وباسم يسوع هنكمل معاكم الحفلة. اتقطع الخط، ولكن أنا أخدت الميكروفون لأني فرحان جدا إنه ارفع راسك فوق
انت قط